جهاد بيك، أنا عملت لك سلطة كريب بالفطر. أختك طلعت ورح ترجع متأخرة، طلبت مني خبرك تاكل منيح. جوري على أساس جاية، وكنا رح نضل أنا وياها لحالنا وبس، بس ما إجت. بعد كل شي عملته لساتك لهلأ عم تفكر فيها؟ مو معقول. انت شو عم تقولي خالدة؟ احكي شو عم تقولي؟ جهاد بيك، صار لازم حدا يقول لك الحقيقة. جوري شيطان. انت الشيطان، انت الشيطان. جوري ملاكي، فهمتي؟ هي ملاكي. اطلعي لبرا، اطلعي. خليك مو فهمان شي. جوري عشقانة حبيبة لأختك، على علاقة مع عمر بيك، ومشان هيك توليب كانت رح تنجلط امبارح. هذا لأنه عمر بيك وجوري كانوا بالحديقة عم بيبوسوا بعض. صالح أفندي شافن. خالدة كلامك مو مزبوط، كذب كذب كلامك كله خالدة. ما بتعملها جوري، ما بتعمل هيك شيء بنوب، ما بتعمل هيك جوري، جوري ما بتعمل هيك شيء. جهاد بيك، جهاد بيك، جهاد بيك، جهاد بيك، اهدى. جهاد بيك، اختك ما عم بتقلك هالحكي كرمال ما تضايقك. مخنوقة وما عم تحكي، ضلت عم تتحمل لحتى مرضت. جوري السبب إذا ماتت، وقتها شو بصير فيك؟ جوري ما بتعمل هيك شيء، ما بتعمل هيك شيء. اطلعي لبرا، لك اطلعي لبرا، اطلعي لبرا، اطلعي لبرا، اطلعي لبرا، اطلعي. مو معقول، جوري ملاكي، جوري ملاكي. طعنوا عمر بسكين بسببها لهديك البنت، وانت شفت بعيونك. أنا كتير مبسوط منك لأنك ما قلعتيها. إيه حياتي، كرمالك أنت. ليش هيك يا الله؟ ليش هيك عم يصير؟ جهاد؟ انقلعي جوري. شو الموضوع؟ انقلعي جوري، مو جاي على بالي اشوفك. طلع فيني جهاد. لا تلمسيني، لا تلمسيني، اوعي، لا تلمسيني، انت ضحكتي علي، انت ضحكتي علي واصلا ما حبيتيني. جهاد انت شو عم تقول؟ من وين جبت لهالحكي إلا؟ ما حبيتيني، ما حبيتيني بأي وقت، ما حبيتيني. جهاد شو صار لك؟ أنا ما عم بفهم شي. شو في؟ روحي احكي معه. مين هاد؟ مين يعني عمر؟ روحي واحكي مع عمر. رحتي بالأول، رحتي وحبيتي مجد، ولا رحتي وحبيتي عمر؟ بتحبي الكل بس ما بتحبيني إلي. انت ما بتحبيني جوري. جهاد لا تعمل هيك. لا تلمسيني، لا تلمسيني، ما تلمسيني ابدا. اسمعني، انت مميز كتير عندي وبحبك أكثر من أي شخص، صدقني جهاد. عم تكذبي جوري، رجعت عم تكذبي علي، ليش عم تكذبي جوري؟ ما بتحبيني جوري. جهاد مالي عم كذب. صديق قريب لإلي. روحي من هون لو سمحتي، امشي من هون، اطلعي من هون. جهاد ما تعمل فيني روحي من هون كرمال الله، روحي من هون، ما بدي اشوفك ولا بدي اسمعك، لو سمحتي روحي.